بدك زيادة متابعين لحسابك في الانستغرام بسرعة وبشكل سهل بدون أي حساب وهمي بشكل مجاني؟ تابع الفيديو للأخير لتعرف كيف. مرحبا بكم في قناتي. قبل ما نبلش لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. أول شي ندخل على الجوجل واكتب في البحث يلي موجودة على الشاشة، شايفينها يا اخواتي، اكتبوها. واعطوها بحث، بيطلع لكم فورا الرابط. بعدها نكبس على ثلاث خطوط، بعد الخطوط بنختار free Instagram followers بخيار الثاني، وبعدين ننزل لتحت هيك، بتنزلوا لتحت. هون عم يطلبوا منك تدخل هيدا الكود، نفس الشيء يعني اكتبها نفس الشيء. شايفين كيف؟ يعني هون طالبين منا 71 B 3 A E. okay شباب، بعدين بتكتبوا yes I am not a robot، يعني منا نحن مش روبوت. okay، بعدين بننزل لتحت كمان لتحت، بعدين بنكتب I agree، I agree يعني أنا موافق. وهون هون عم يكتبوا لنا you need to wait 50 seconds before you can proceed. هون رح ننطر 50 ثانية بس. وهون بعد ما خلص ال50 ثانية نكبس على ال proceed، يعني يتابع، proceed يعني يتابع. وهيدا آخر خطوة يطلب منك هون تحت ال username تبع الانستغرام يلي فاتح فيها الصفحة عندك. okay، هيدا اسم حسابي في الانستغرام، روحوا تابعوا عليها. وهون الايميل، بنحط الايميل. بعدين هون بنكتب انا لست روبوت، انا لست برنامج روبوت، بحط لك علامة الصح. بعدين بتكتب proceed، تكبس على اليتابع، على المتابعة. وهون خلصنا الخطوات. عم بيقولوا لنا هون لازم ننطر 60 ثانية ليجينا المتابعين على الانستغرام، وإذا بدك تكرر المحاولة فيك تكررها 48 ساعة. بعد 48 ساعة فيك تكرر الاشياء نحن اللي عملناهن ليجيك متابعين اكتر واكتر. يعني مثلا بهيدا المحاولة الاولى بيجيك متابعة 10، 10، 20، 30، كل مرة بتعملها بيجيك 10، 20. هون شوفوا كيف اجانا المتابعين وحقيقيين وعليهم صور وكل شيء، يعني مش وهميين. وهون بيكون خلص الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ورأيكم في التعليقات، وشكرا كتير. واي فيديو بدكم اكتبوا لي بالتعليقات لأعملكم اياها.